الله يسلمك. هاي سالفة مسولفينها شيابنا قبل. هاي وحدة تحب لها واحد وهم بقرية، فأهلها عرفوا بهذا الموضوع منعوها، قالوا لها ما لا تشوفينه ولا يشوفك بعد ولا تطلعين من باب الحوش. فهي تشوفه يروح بالشارع ويرد، فأرادت بكل طريقة توصل له. شلون توصل؟ عندهم ديك مد عليه بطابوق يخلي الديك يبحث. ركضت لامها قالت لها يمه هذا الديك ما ادري ايش بيريد يموت. قالت لها ايش بيريد؟ شيء واحد بتشولي بيه يذبحه. وين لان هذا صاحبه؟ قالت له تعال. هذا المدهور ظل فاها عليها لمن مات الديك ما ذبحه. صدت عليه قالت له حرمت حتى الديك. الله اكبر. قالت له حرمت حتى الديك عشقك خسارة. الله اكبر. حرمت حتى الديك عشقك حسبالة تذبح نوق عندك جسارة. الله. قال لها اذبح زلم مو نوق، خلنا نكملها. اذبح زلم مو نوق والجاسر امرار، لكن شدهن الشوق وعيون الاكبار. الله.